النهارده المنطقة كلها عائلات قاعدين، وفي اللي بيلعبوا كورة، الشباب اللي بتلعب كورة. الجو جميل أوي النهارده. تعال نبص على البير. هو طبعا المفروض يعني مفيهوش حاجة، بس في ناس كتير. في ناس حبيبي، في ناس كتيرة ما تعرفش بير مسعود، يسمعوا عنه بس. ده البير على شمالي اهو. بصوا، هتلاقوا، بصوا، العيال الصغيرة طبعا بينزلوا هنا تحت، بينطوا، بس مش بينطوا يعني، بينزلوا كده ايه. هو اصلا ممنوع يعني النزول. ده بير مسعود، من المناطق القديمة جدا والأثرية في اسكندرية. ودلوقتي احنا كده طالعين على المجرى. دي المجرى، دي المجرى اللي قدامنا، دي المجرى الصغيرة، وعلى الشمال دي شوية دي المجرى الكبيرة. تعالى كده نطلع قدام شوية افرجكم على المجرى. في الصيف هنا بتبقى محدش بيعرف يقف من كتر الزحمة. البير اللي على تحتي ده على يمين ده، برضو للناس اللي هي من اسكندرية تعرفه جدا، ده كان اسمه بيت العسكري. كان بيطلع برضو على المية. ده في النو بيعمل قلبان، تحس ان في انفجار تحت. وادي الناس قاعدة اهي، والعائلات قاعدين. عادات جميلة وبسيطة، كل واحد قاعد. جميلة طبعا قدام المية. وادي الناس الصيادين اللي بيصطادوا هناك اهو، واحد رامي المكنة، وفي واحد هناك على البلوك اهو رامي البوص. بس هنا لما بتشتغل سمك الصراحة بتبقى جميلة يعني، للناس اللي غاوية صيد والهواة الصيد. تعالوا نبصوا على المجرى الصغيرة اهي، اللي على يمنا دي. هنا الناس هنا بقى ايه، الشباب بينطوا فيها. زمان طبعا احنا برضو ايه كنا بننط هنا يعني. ده العلو بتاعها. بس البحر النهارده كاشف، يعني السمكة مش واكلة، للناس اللي هواة الناس اللي بتصطاد يعني. المياه كاشفة قوي، فالسمكة ما مش واكلة. بس القعدة هنا الصراحة تحفة يعني. أي حد يعني بقى أي حد يجي هنا من خارج اسكندرية، لما يجي يقعد هنا قدام المية كده يعني تنسى الدنيا باللي فيها. ودي المجرى الكبيرة. بصوا دي المجرى الغويطة دي قوي يا جماعة على فكرة، ها. بصوا المية شكلها عامل ازاي. يعني المية مشجعة انك نفسك تنزل تضرب لك غطسين. واللي هناك دوت اللسان اللي بيعملوه الجديد، اللسان اللي هو قدام هيلتون. قدام هيلتون رمادة. رمادة زمان الهيلتون دوت اللسان اللي انتوا شايفينه ده. وبعديه في لسان بتاع محمد نجيب. هما دول شغالين فيه بيحوطوه. معرفش هيعملوا فيه ايه بس اكيد. وده سان ستيفانو، مبنى سان ستيفانو، لو شايفينه المبنى الكبير دوت. ده الفور سيزون سان ستيفانو. هنبقى ان شاء الله انا برضو نعمله جولة هناك ونفرجكم على الفندق. وبعد كده بقى بتطلع على سيدي جابر، وبتطلع سبورتنج وانت رايح على الشاطبي. وبعد كده محطة الرمل. وده نادي السيارات، ده من اقدم النوادي في اسكندرية، نادي السيارات. المياه جميلة جدا النهاردة يا جماعة، والجو جميل جدا فعلا على البحر النهاردة. هنبقى ان شاء الله بإذن الله نصور لكم تاني بس مباشر، بس من منطقة اخرى. هنغير المكان ان شاء الله، وممكن كده نروح ناحية بقى ايه، واحنا رايحين على الفور سيزون، رايحين ناحية هيلتون رمادة كده. على اللسان هنطلع اللسان ونشوفوا الدنيا هناك. برضو في اماكن جميلة ينفع يتقعد عليها. تمام. وبشكركم على حسن المتابعة، واهلا وسهلا بكل شاهد البث المباشر. اسكندرية 22/3/2021 بتوقيت الساعة 3 مساء. شكرا، واشوفكم في بث مباشر اخر باذن الله. سلام.